توصت بفعل العاصفة الثلجية أليكسا، الأمر الذي تسبب بشلل الحركة المرورية والملاحة الجوية في عدد من تلك البلدان. وقد شهدت مناطق في مصر الثلج والجليد للمرة الأولى منذ نحو 120 عاما. بالمزيد والمزيد من الأمطار والثلوج توسعت العاصفة الشتوية أليكسا، مؤكدة توقعات خبراء الأرصاد الجوية الذين حذروا قبل أشهر من شتاء مبكر وقارس على دول المنطقة بفعل مرور كتلة قادمة من القطب الشمالي. فبعد عاصفة مطرية قوية اختبر المصريون للمرة الأولى تساقط الثلوج على مدنهم في ظاهرة غير مسبوقة منذ عقود، حيث غطى البياض أرصفة حيي مدينة والرحاب على مشارف القاهرة، كما في مدن الإسكندرية شمالا وبعض مناطق السويس، فيما اتشحت جبال منطقة سانت كاترين في سيناء بالثلوج. أما في الأردن فقد أدى تساقط الثلوج بكثافة إلى شلل الحركة المرورية على الطرقات وعرقلة الملاحة الجوية بسبب عدم تمكن المسافرين وطواقم الطائرات من الوصول إلى المطار نتيجة إغلاق الطريق المؤدية إليه. وتم إلغاء عدد من الرحلات المجدولة للإقلاع وتأجيل مواعيد رحلات أخرى. واجتاحت العاصفة الثلجية التي وصفت بالتاريخية مدينة القدس وأجزاء من الضفة الغربية، حيث دعا الدفاع المدني الفلسطيني السكان إلى البقاء في بيوتهم بعد أن أغلقت الثلوج الطرق بشكل كامل أمام حركة المركبات. وفي لبنان المعتاد على الثلوج أجرى وزير الشؤون الاجتماعية جولة تفقدية على أحوال مخيمات النازحين السوريين في البقاع، وأعلن عن فتح مراكز الوزارة على مدار الساعة أمامهم للمساهمة في التخفيف من تداعيات العاصفة. ورغم كل ما جلبته أليكسا من برد وأضرار على الدول التي اجتاحتها، إلا أن بياض ما اصطحبها من ثلوج أدخل قليلا من البهجة على قلوب الكبار قبل الصغار الذين استغلوا إجازة المدارس لتحويل الطرقات المغلقة إلى ساحات معارك باردة بكرات الثلج.